مرحبا، كيفكن؟ مرحبا، كيفكن؟ كيف أحوالكن يا أصدقائي يا حلوين؟ إن شاء الله تكونوا بخير. شونا رحاتن كيفن؟ شولي كاسي ناخوش تنابه شولي رحاتن. هرو فيديو عجارة هرو أكي قاتو كتشيكا قاتو كسفك وخوش ورند. هاليوم نساوي جاتو خفيف ونظيف سهلة، وخليكن معنا خطوة بخطوة يا أصدقائي يا حلوين. هلا هدول 5 بيضات. هلا بدنا نبلشها، بدنا نخلطها كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. في عندي خلاط بس أنا بحب هيك أساوي على الإيد. أخلطها كتير كويسة مشان ينجح الكيك. بدي أحط هون كاسة سكر، خلطها على السوا، ما بدي السكر فيها. أنا عندي هون فرنة كمان شغالة على 250 فوق وتحت، بعدين بدي أطفي فوق وبدي أخليها تحت يستوي، بعدين إذا صار استوى بعدين بشغل الفوق. هلا بدي أحط معلقة كبير تبعت الأكل فانيليا. حركها كتير كويسة مشان ينجح الكيك. هلا هون في عندي كاسة زيت نباتي. بسم الله الرحمن الرحيم. نص معلقة، نص كاسة عصير برتقال. ما بدي احط كتير عصير لاني فيها سكر. كاسة حليب دافي. بسم الله الرحمن الرحيم. والله هون معلقة خميرة بدي احط، كمان معلقتين بدي احط، وحطيت نص معلقة ملح، وحطيت كاسة نص زيت نباتي. هاي خميرة بنحركها كتير خطوة بخطوة مشان ينجح الكيك. هلا الطحين بدنا نحط شوي شوي. صحيح في صعوبة يعني بالإيد، مو مثل الخلاط، بس أنا حب هيك أجرب على الإيد شلون بدي أطلع معي، لأني دوم بعمل بالخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. الله بلش القوام يمسك معنا. لازم القوام هيك، هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لازم ياخد هوا اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص هلا بدنا نحط بالفرن، خلي تحت شغال فوق ما شغال، قبل شي تحت. هلا بدي احط بالفرن، حطيت على درجة 150 وحسب فرن اللي عندكم. هلا طلعت من فرن، هيك النتيجة صارت معي. شوفوا شلون صايرة ما شاء الله. وهلا بدنا نفتح، بسم الله الرحمن الرحيم. كتير طلعت حلو. أوه. شوفوا النتيجة شلون. بدنا نشفر النافخية، ها لبنان، ها اسفنجة ما شاء الله. ناكوجي امكي. والله هون حطيت شوي جوز الهند، ما كتير، ما بحب كتير. هيك بسم الله الرحمن الرحيم. كتير طلعت نتيجة كويسة. شوفوا شلون النتيجة طلعت معي، كتير صار مثل الاسفنجة. شوفوا. تفضلوا انتو كمان كلوا معنا، حطوا لي like واشتراك لا تنسوا. وكتير نجحت معي، وانتو نفس الطريقة اعملوا هالطريقة كتير بنجح معكم. يعطيك العافية، تابعتوني للهلا وحطوا له like واشتراك لا تنسوا like واشتراك. ابوس روحكم، bye bye. بخوتروا گیو ساعتوا خوش پر ناجحية هنجو هنو تشيكن وبي اسفنج بنرن برن بيا. خوتروا bye bye.